Hello يا حلوين، كيفكم؟ ان شاء الله بخير، ان شاء الله كل شيء تمام. شباب اليوم جيناكم مقطع جديد يا اساطير. مثل ما انتم شايفين اليوم نزل معنا شباب حدث بلو شباب، رقصتين، رقصة هي شو الرقصة معلم؟ يا اخي عامل هيك معلم مع اي شكل شكل رقصة بروسلي بنفسه معلم، بروسلي ولا شو اسمه الثاني هذاك؟ هذاك جاكي شان. Okay الرقصة الثانية شباب باين عليها يعني من رقصات البويا. Okay يا اساطير خلينا ندخل شباب نشوف، ندخل على هذا الحدث ونشوفه يا اساطير. بس قبل ما نعمل اي شيء حبايبنا لا تنسوا تصلوا على الحبيب محمد عليه الصلاة والسلام يا احلى الناس. لا تنسونا من لايكات، شيرات، بس مش مشترك انزل اشترك حبيبي، love you. Okay الان شباب ما تنسوش يا وقتها طولوا بل عليكم، هدي شوي، هدي لا شو وقتها شباب، هيك انا هيك مستعجل كثير، خلص هدي، خلي الوضع relax، خلي الوضع relax. Okay الان شباب طبعا هون شباب هذا الحدث شباب نسيته شو كنا لازم نعمل، كيفية اللعب، شو مكتوب هون معنا كيفية اللعب. Okay okay تقدم لاختيار الجوائز. طبعا هون لازم كنا نختار جواز A ونحطه هون بالوسط ومن بعد تمام. طب okay اختار جوائز تاكيد. طب طول بالك يا شو بدنا نختار الجوائز؟ ادخل. Okay التقدم لاختيار الجوائز. Okay طولوا بالك. طبعا شباب لازم هون بنختار الجايزتين تنتين، تمام؟ لازم نختار جايزتين تنتين. Okay انا هدول حجيب هدول الشباب، تمام؟ ملك القرى والمتحدي. الله عليك، هالرقصة شباب راح تكون مستفزة كثير، انا بعرف هيك حاسس. نعمل تأكيد المتحدي والملك الكرة، نتأكد، نعمل تك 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 تك، نتأكد شباب، تأكيد بلوز. حلو الشيء الحلو هذا الحدث شباب اللي عجبني صراحة، مرة نزل نفس الحدث بس ولكن فيه 4 شغلات، فهمت علي كيف؟ يعني 4 جوائز بس ولكن هون فيه 2 شباب، يعني التنتين اللي بدي اياهم لحالهم حبيبي والله بلوز. خلونا نظبط الوضع، خلينا نعمل اول لفه شباب، نعمل لفه شو راح يصير. تأكيد قول عم يدور عم يدور عم يدور. طبعا شباب يعني اذا لما تجي على هي هون على لفه الجائزة الكبرى بحصل على وحده من هالرقصات لازم. خلينا نعمل تأكيد لنشوف. يلا يا جميل يا اخي والله حظنا بيت يا سلام، بس يا سلام، بس يا اخي، بس يا اخي خلص خلينا نجيب حبيبي والله. Okay لف هلا شوف، يرجى الانتظار رجوع. شوف والله ما عملت شيء، وقف. شو صار هون؟ ما بعرف شو صار شباب، ما بعرف شو صار هون يا زلمة. قول لي بلوز بلوز حصلنا على اول رقصة يا اساطير باخر لفة، يعني مثل ما انتم شايفين شاب الحظ البيض. Okay طب رح نعمل خلينا نسوق. والله يا اخي مرات بيقولوا المتابعين عليك لا تعمل تخطي، خلي يدور لحاله لانه مرات بيمشي حاله. نشوف خلينا نشوف على الاخير شو يطلع بالوسط. صندوق شيبا يا اخي شو بدنا نعمل صندوق شيبا دخيل الله. يلا روح صندوق. Okay okay ماشي يا جميل. يلا صندوق غلام الاحمر ملتهب حبيبي والله. نكمل نشوف يا اخي والله شايف شباب، شايف يعني على اخر لفه يعني خلص خلينا نعمل تخطي شباب. بس ولكن قبل ما ندخل ضغطه يا اساطير بدي منكم wait a minute، بدي منكم حبايبنا تكتبون افكار لفيديوهات جديدة يا اساطير. Okay ولكن هيك شباب عشان نحمسكم شوي هيك ونشغلكم المخ، فهمتوا علي كيف؟ رح نشحن شباب شحن لاول فكرة شباب تكون باللوز. لا تنسى تحط الفكرة معلم شي هيك بنقطع ننزل باللوز وتحط لنا اي تحته وموفق للجميع. خلينا نكمل let's go روح. الكل فاهم علي حبايبنا؟ بدنا فكرة اسطورية شباب عشان ننزلكم مقطع الجاي شباب. نختار ان شاء الله مرة مرتين بالاسبوع نختار مقاطع من اختيار المتابعين، اي شيء شباب اي شيء. Okay نفس الشيء شباب اكتمال الفكرة معلم اي تحت من تحت نعمل لكم شوف شباب افضل فكرة حلو جواهر. Okay يا اساطير يلا روح يا جميل. خلينا نكمل يا شباب، ناخذ لحظة الرقصة الاخيرة. يلا المتحدي هات لشوف. نطلع من هون، نطلع من هون، نطلع من هون، نطلع من هون، من هون، نطلع من هون، ندخل للمجموعة من هون ووقف. طول بالك الرقصة شباب لازم حابب احط الرقصات. وين هي الرقصة شباب؟ هي الجديدة هاي هي. Okay طولوا لي بالكم شباب، صدقوني شباب اول مرة اول ما شفت شباب الرقصة هي. طول بالك خلينا نحطها هون، هي هي خلينا نحطها في القلب، ما نقدر نبدلها شباب، البدل القلب لا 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 نستطيع. خلينا نغير رقصه الضحيكه، لا نستطيع ان نغير الضحيكه شباب، لا نستطيع. خلينا نحط هي تبعت هي. انت مانو قول لي. ووو يا جميل كفو حبيبي والله. Okay هي حطيناها بس ولكن الثاني وين الثاني يا شباب؟ الثاني وين يا اخي تبعت البروسلي؟ لا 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 بروسلي بروسلي. Wow وقف شوي نشيل هي نحطها هون. هات شوف خلينا نجي هون معنا مشان نشوفها هون. وقف وين؟ بروسلي. شوف قول لي قول لي، هالرقصة مستفزة شباب، طولوا لي بالكم، طولوا بالكم، طولوا بالكم، رح اعمل حركة شباب، طولوا. مثلا ندخل التدريب نختار شي واحد ونرقص له هالرقصة يعني، فهمت علي كيف يعني؟ okay يلا ندخل شباب. okay خلينا ندخل هون بالتدريب شباب، نشوف الاوضاع. نجي لهون، ناخذ ال UMP معلم. نحط له على فكرة في قطعة ال UMP شباب كثير اسطورية هي، فوق هي يعني جد يعني شباب هي بتخلي ال UMP باللوز معلم. حتى نشوف كل شيء تمام. نحط الثانية كمان لانه شباب هالقطعة شباب كثير يعني بتخلي ال UMP نار. okay تمام، يلا وضعنا باللوز. خلينا ندخل نشوف. لا طبعا حبينا نشوفها بالساحة التدريب اول شيء. مو هي مو هي، هي. الله عليك الله عليك الله عليك الله عليك، حركاتك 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 حركاتك. الثاني معلم قول لي. okay يلا تعالوا ندخل شباب، let's go. هات نشوف هات نشوف. هو هدول في كثير يا زلمة. وقف شوي. لا يا اخي ما يخلونا نرقص يا زلمة، نعمل لنا هذا كنا نتفرجوا علينا يا زلمة. ذاك رأس الجمجمة. اكسي اصبر شوي. ايه وين رحتي وين رحتي وين رحتي وين رحتي؟ وقف شوي نعمل لها هيك حركة. لا مو هي. تي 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 تان. هذا كمان. لا نعمل نعمل نفس الحركة نستفزه شوي. تين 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 تين. يا زلمة حبيبي والله. هلا الشباب، هلا بالشباب، كيفكم؟ شو اخباركم؟ شو عم تعمل انت هون؟ انت شو عم تعمل هونيك؟ هلا بالشباب، طولوا لي عندي. قول خمسة ورا بعض شباب، خمسة ورا بعض. يلا ايوه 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 ايوه. متت يا اخي. لو كان زبطت شباب يا لطيف، كانوا خمسة ورا بعض. جلدت بجلد يا زلمة. طولوا بالك، رح نجرب على مود جديد. لا هذا وين عم بضربني يا زلمة؟ هذا وين عم بضربني يا زلمة؟ تعال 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 baby تعال. مكبر بزي مو هيك؟ اوه يلا روح يا خلينا نرقص يا زلمة. هذاك شو بده منك؟ هذاك شو بده منك؟ خلينا ناخذ على الزلمة. واحد ما في دم. طول بالك. ووو هلو، راح تضحك علي والله. حسيت حسيت راح تضحك علي، حسيت اقسم بالله. تضحكي مو هيك؟ تعي لهون. يلا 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 يا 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 دق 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 دق. يا اخي مش شو ايده هذا؟ شو بايده؟ هاو راح تضحك مرة ثانية. لا ماتت يا اخي. هداك هداك اقسم بالله جو هداك بالزاوية. طولي بالك معلم. وقف سب وقف شباب. لا لا هيك لا شباب، داخلين الفيديو عبارة مقطع عن فيديو تدريب ولا شلون يا شباب؟ حبيبي والله. okay يا اساتذة، لا تنسوا شباب اللي قلت لكم عليه بوسط المقطع. okay حبايبنا، لا تنسوا نعمل like بال share مشاركة فعل زر الجرس. اشوفكم على خير، سلام عليكم.